وين؟ شوف شوف السيد، شوف. او 15 هذيك، او وين طاوه مدام هذيك 180، 3 55. لا اله الا الله محمد. Assuré assuré ب 55. اي ça y est، ساكه الزوج تاعها منا ساكه. زيد سلك عليها porte-gâteau من ثم، سلك عليها. نعم. تبان لي مضبه الخام. Voilà voilà، شوف الله يبارك، شوف. هاي série تاع موسم مليحه، الله يبارك. تاع ورا حوايجك، ça y est، رقدت حوايجك من ثم. مين وزيد فتح لي طبسي تاع زوج ب 15 وخلاص. زيد فتح طبسي تاع زوج ب 15. Friteuse هذيك شحال؟ ودي والله ما شفت واش قلت لي. هذيك 135 حسبها مدام، 55 la série، اربع طباسه ب 55، من كل طبسي واحد. يعطيك الصحه. السلام عليكم، السلام عليكم، مساء النور والسرور. ال live اليوم درنا retard، المسلسل ما بداش بكري، كانت عندنا جنازه. نترحموا على واحد المخلوق هكذا، ربي يرحمها ان شاء الله وربي يغفر لها وان شاء الله تكون من اهل الجنه ان شاء الله يا ربي. شهرين وهي في فراش المرض الثاني. ربي يرحمها وربي يثبتها ان شاء الله. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، ربي يرحمها برحمته الواسعة إن شاء الله، ربي يرحم موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. بارك الله فيكم. اللغال هذا هو الحقنا، السلعة رانا فرغنا صباح، سلعة كبيرة وكاين اللي خلاص كاين اللي مازال. ركب ركب التورنيفيس ركب. لا اله الا الله محمد رسول الله. ولا تورنيفيس كاين هنا. هذه اخت معانا هنا في الصفحه، قالت لكم ادعوا لي نرتاح، دلي نزيف تعيشوا. ربي يشفيك اختي ويعافيك شفاء لا يغادر سقما. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يحفظكم. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحه، شكرا جزيل الشكر، بارك الله فيكم. Live خفيف ظريف، نعطيكم واش كاين واش ما كانش، يعني وكاين بزاف حوايج خلاص، جبنا الله يبارك فيهم سلعه كبيره وشني كاين حوايج بزاف يخلصوا، مو مش مشكل، نعطيكم واش قاعد لنا. لا اله الا الله محمد رسول الله. بسم الله يا ربي العزيز. نبداو. جبنا لكم série تاع موس، هذه série المليحه ال premier choix، حاجه مليحه، مش على بالي est-ce que تبان ولا مش تبان. روعه ما شاء الله، فيها 36 pièces، شوفوا معايا فيها 6 موس كيما هكذا، هذه راهي originale، حاجه كيما نقولها مليحه بزاف، فيها 6 هكذا وفيها 6 فرشيطه صغيره. هاي هذه راهي حاجه مليحه، حاجه مليحه بالبزاف. Voilà، وفيها 6 كيما هكذا تاع قهوه، وفيها 6 تاع dessert، وفيها 6، فيها 6 مغرفه و6 فرشيطه. المهم 6 6 6 6 6 6 رايحين نديروا لها سومه. الارض حاجه من المليحه من الخشينه originale، 36 pièces ب 240,000، 240. La quantité راهي كاينه، quantité منها كبيره ان شاء الله باذن الله تعالى. حوايج تاع 10,000 راه متوفروا كالعاده، حوايج تاع ال inox تاع 10,000 كلش راه متوفر. 10,000 10,000 كلش تاع inox. اي حاجه تعجبك مدام انا راح تكون ب 10,000 كالعاده. هذه خلصنا ما قبل، المهم اليوم رانا عاودنا وفرنا منها ان شاء الله. بارك الله فيكم، بارطاجيو لنا ال live. جبنا لكم الفخار، الفخار هام الاسوان، حاجه مليحه، كاين تاع الشخشوخه، كاين تاع الشوربه، كاين هذا كيما نقولوا ال carré هذا هكذا. وشني تاع اليوم راهي كلش moucheté، راهي غير ال moucheté. هذا واش بقى لنا منها، فرغنا منها صباح الله يبارك كميه كبيره، déjà خلاص. غبت انا 3 سوايع، جيت قريب خلاص. هذا واش قعد لنا منها. الفخار راه متوفر الله يبارك ما شاء الله. الميمه 4 ب 55. La série noire راهي توفرت وجبنا لكم الله يبارك منها اليوم كميه كبيره و déjà قريب تخلص. جيب فرغت الصباح من الله يبارك quantité كبيره. فيها 6 مدام شوفي واش فيها مدام، فيها هكذا واحد هكذا يعطيك الصحه، وواحد هكذا تاع deuxième plat هكذا، هذا هكذا زوج، وواحد plat هكذا 3، وزيدي لها bol تاع شربه هكذا 4 هكذا، يسقموك مدام 55,000. روعه ما شاء الله، روعه مليحه بزاف مدام. تدي شغل service تاع طابله مدام. 33 قطعه، 34 قطعه ب 330، 24 pièces، service تاع طابله complet. ها روعه ما شاء الله، مليحه بزاف، مليحه بزاف هكذا. تدي مدام 6 6 6 من كل وحده تسخام لك ب 330. هذا ما كان الروبو بقاو يقلع حبه ولا زوجه من داخل، دوك تشوفيهم. هي تاع ال inox حاجة مليحة. المحل اللي راهم يسقسيو على المحل راهو في العلمه، في la Brèche، في الباطمه تاع الشناوه وين يخدموا البسكليتات. لا اله الا الله محمد رسول الله. les plats تاع ال four تاع deux pièces راهم متوفرين، كاين الشكل دائري، ال ovale وال carré، راهم متوفرين الله يبارك. السومه تاعهم زوج 90,000، يسقام لك شغل الواحدة مدام ب 45، الكبير ب 45 والصغير ب 45. حاجة مليحة بزاف تاع الترك، روعه ما شاء الله. جبنا لكم هذا الطبسي هذا على بالي بلي يعجبكم بزاف. هذا في حجم كبير خلاص، هذا حجم كبير يصلح الله يبارك ما شاء الله. واش نقول لكم، يصلح البيتزا، يصلح الغريف، يصلح la tarte. ها مع 6 طباصه صغار كيما هكذا، ها هكذا service 6 pièces ب 85,000، 85,000، روعه ما شاء الله. ها باهي بزاف. ها اركوبان حاجة مليحة بزاف الله يبارك ما شاء الله. السومه تاعو درنا له 85,000، 6 pièces، 7 طباصه كيما هكذا ب 85,000 مدام. ها روعه روعه وما شاء الله. la quantité راهي كاينه متوفره، كمية كبيرة منه باذن الله تعالى. العزيز حطي حوايجك ثم دوك نجي رجلك. نجح نجح نجح. الدخان الدخان ما تكيفش ثم عيش. اروح لي منا، اروح لي منا خويا وتكيف الله يحفظك خويا. العزيز 20,000. هذا كلشي بقى من تاع الطاكوس هذيك، هذو هما اللي قعدوا. تاع الطاكوس راهي presque خلاص، قعدوا ربع كراط الاخرين تاع الطاكوس، راهي ما بقاتش منا كمية كبيره. نزيدو جبنا لكم واحد القرعة هكذا، على بالي بها تعجبكم، السومه تاعها مليحة. هذه ها درنا لها 20,000، هذه تز إطرا، هذه تز إطرا. وجبنا لكم الصغيرة تاعها ب 15,000 والصغيرة خلاص ب 10,000. ها هكذا 3 pièces، ها كاينه تاع 10,000 وكاينه ب 15 وكاينه ب 20,000. voilà تاع 25 وين درتوها؟ وكاينه تاع 25,000 اللي ما فين نجيبوها، رانا زدنا جبنا منها اليوم الله يبارك. ها هذه تاع 25. Soupière noire خلاص مدام، والبوبيطه الكحله ثاني جبناها الصباح وخلاص، وغدوه ان شاء الله راهي تكون، غدوه ان شاء الله ثاني راهي كاينه. هاي الله يبارك مدام، ما كانش الفخار، ما كانش الله ما يسعى. لا اله الا الله محمد رسول الله. اللي هذو تاع les épices راهم عاودوا توفروا، هاهم راهم كاينين. هذو تاعك نجح ولا تاع السيد؟ هذو تاعك تيا، وهذو اللي تاعك، وهذوك سما تاع السيد. خلاص بريكنا لما ديتش بوبيطه ال rose هذيك مليحة. فرغتوا لي كل السلعه، كل فرغتوها صايا، مريقله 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 مريقله. هذه نحسبك 19,000، وهذه 23,000، وهذه كبيرة 23، ها 23. هذا ماك ها تجي فراك هذه. هذا واش بقى منها؟ مدام 55 55. هضروا مع الناس منها. وينه هذا زوج ب 15. طبسي تاع الريشة راه عاود توفر، زوج ب 15. ال plat تاع البيتزا 23,000 راهو متوفر، راهو كاين الله يبارك 23,000. حجم تاعو حجم كبير، هاو يطيب روعه ما شاء الله. هذا هكذا ب 85 كيما راهو، هكذا ب 85 هكذا كيما راهم ب 85 روعه روعه. بارك الله فيكم، بارطاجيو لنا ال live. Non يمشيو en série madame، إيه تمشي en série madame. العزيز 15 برك هذيك، ما نقدرش يا مدام، ما نقدرش ما نقدرش يا امي العزيزه، يا امي العزيزه، لازمك كي نعود نهضر خالتي لازمك تسمعيني. يعطيك الصحه، ربي يعيشك، ربي يحفظك الاميمه. حنا على بالك كيف راهم يبيعوا لنا فيهم la série هذيك. تشوفي مدام 10 10 كراطن 10 كراطن والله من كل modèle. Déjà اليوم حتمني 15 كرتون 15 كرتون 15 كرتون، وانا جبناها déjà خلاص والله ما بقات. ها واش بقى منها؟ ها هاي واش بقى منها؟ راهي déjà قريب خلاص. روعه ما شاء الله. هذه en série ما شاء الله روعه، 330 في ال service à table 330. والشعب الجزائري اكل كي تقولي له 4 ب 55 يقول لك اعطيني 4 bols تاع شربه كيما قلت، وكل يحوس يدير 4 bols تاع شربه. يعني هذا وانا واش ندير به؟ هيا قولوا لي برك. En plus راكم تحتاجوهم، هذا تاع deuxième plat، هذا plat تاع سلاطه، هذا plat تاع كاطو. المقله يداخل عمي العزيز، المقله كاملة يداخل. Voilà بارك الله فيكم، بارطاجيونا ال live، وغدوه ان شاء الله كالعاده، غدوه راه كاين جديد، غدوه راه كاين جديد. اللي راهم يسقسيو غدوه les porte-gâteaux اللي جبنا من البارح، واش قعدت غير ال argenté، ها قعدت ثلاث حبات تاع porte-gâteau، وقعدوا البلاطوات هذوما الحبات الاخرين. ها هذا واش قعد لنا من ال plateau، voilà هذا واش بقى لنا من البلاطو. هذو تاع 75 قعدوا لنا غير تاع 75. Voilà، بارك الله فيكم، الله يعطيكم الخير ان شاء الله. وعاودنا وفرنا لكم ال plafond تاع 25000، راه عاود توفر. المهم السلعة اللي خلاص كامل راهي تعاود توفر غدوه. هذا ثاني جبناه اليوم، الله يبارك ما شاء الله، باش جبناه الخطر اللي فات وان شاء الله يبارك، هايل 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 هايل. السومه تاعو درنا له 30000، يطيب ما شاء الله. ها 30000، حجم كبير. زيد زيد نجح مدام، زوج ب 25، هذو كامل زوج ب 25. ها هذا زوج ب 25، هذا زوج ب 25 تاع شخشوخه. الموديل وراه هذا ثاني زوج ب 25، روعه. ها ما شاء الله. زيد واش من موديل اللي خلاص؟ او كاين موديل خلاص وجبتو كلش؟ ما كانش خالتي، هذوما اللي كاين برك. كاين هذا ثاني زوج 25، زوج 25، حجم كبير تاع السلاطه هكذا، الله يبارك، روعه ما شاء الله، روعه وما شاء الله تاع السلاطه. 17500، حجم كبير، 17500، روعه. كاين هذا تاع الشخاشخ ثاني حاجة مليحة روعه هكذا، زوج ب 35، 17500، 17500، روعه ناجح. هذا تدي ما تندمش عليه، يهبل الله يبارك، يهبل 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 يهبل. نعم، السلام عليكم ورحمة الله. تاع الغراف هذاك. وين غراف؟ 55. سيريه ولا قدام؟ ثلاث سيريات. ثلاث سيريات. احمد اعطي له ثلاث سيريات طبسي، عايش ثلاث سيريات طبسي، دوك يعطيك خويا. دوك شوف اختك من ثم مدام، زوج 25، زوج 25. ها اعطي له ثلاثة ثلاثة من كل طبسي، ثلاثة ثلاثة. اختي تاع الطاكوس هذا واش بقى اختي؟ واش حوسي انت؟ واش حوسي؟ نحوس هذيك اللي عندها زوج هاك. خلاص خلاص، هذا واش قاعد برك. ها بالك غدوه تكون، بالك ان شاء الله غدوه يدخلوا les modèles بزاف باذن الله تعالى، بربي ان شاء الله غدوه بالك يكونوا les couleurs ان شاء الله. المحل كي العادة راهو في العلمه في La Brèche. هذوكم تاع سيد وين les soupières تاعكم هذوك؟ ها خاطرش حوايج سيدو قاعد يحط في حوايج تما لداخل في ال fourgon. خاطينك مالا خلاص، مالا هزي واش حطيتي، مش مشكل. هي انا في بالي تاع مش مشكل مش مشكل مش مشكل. عاودنا وفرنا لكم الطبسي تاع البربوشه. هذا واش قعد تاع البربوشه، الحجم كبير تاع 25 نفر، راه عاود دخل. الكمية راه ما بقاتش، هذا واش بقى لنا منه. ال plat ثاني تاع زوج ب 35، رانا جبنا منه الصباح، راه خلاص. العشية راكم خلاص مدام. غدوه ان شاء الله. المهم غدوه اليوم ديروه شغل، ما كانش live وما كانش مسلسل وما كانش سلعه وخلاص. هذا ما كان، ساعة ساعة وتوالي. بارك الله فيكم. غدوه ان شاء الله نخرفوا لكم ان شاء الله، كاينه البضاعة كاينه السلعة ان شاء الله، واش قال شي غدوه ان شاء الله نخرفوا لكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.